كيفاش تعاون خاوتنا في غزة ب10,000 برك؟ نعم 10,000 برك. و même اذا ما عندكش هذيك 10,000، في اخر هذا الفيديو راح نوريك طريقه تعاونهم بها بزاف. كملوا الاخر. سهلة مهله، روح لاقرب مكتب تاع بريد وفيرسيها في ال compte تاع جمعية البركة، وهما بحول الله راح يعاونوا بها خوتنا بكل ثقة وامانه. وبالمناسبة كاين بزاف قال لك ديروا لنا بريدي موب، للاسف هذا الشيء ما يمكنش. نتوجهوا مباشرة للبريد ونفرسيوها ونتحملوا هذاك التعب والمشقة، وان شاء الله لنا الاجر. وشوفوا الناس شحال راها تشقى باش توصل الامانة لغزة، احنا على جال هذو الخطاوي ما نقدروش نتحملوا، ولا الاجر ان شاء الله. وبالنسبة للمعلومات تاع ال compte تاع جمعية البركة وما يتعلق بالانشطه تاعها راح تلقوها في التعليقات. هي في الحقيقة ماذا بينا تعاون بحاجة اكثر من 10,000، وتشجع اصحابك وجيرانك وحبابك باش يتبرعوا بالشيء اللي كتب. واذا ما عندك والو 0 دينار، راك ثاني تقدر تعاون خاوتنا من خلال نشر منشورات تشجع على التبرع في حساب جمعية البركة، او على الاقل مشاركة هذا الفيديو. فيك الخير، partagez هذا الفيديو وعاوننا قد ما تقدر.